لأول مرة في التاريخ سجل سباحة سمكة شيطان البحر الأسود قرب سطح البحر، لأنهم يتواجدون فقط بعمق أكثر من 8 كيلومتر تحت سطح البحر، حيث لا توجد ضوء الشمس. لهذا إنهم يحملون هذه الشمعة المضيئة فوق رؤوسهم، حيث تجذب الأسماك لضوء الشمعة لكي تبتلعهم، وتعمل أسنانها لإمساك الأسماك لكي يكمل ابتلاعها، ويتميزون بلونهم الغامق والمخيف. وعلى كل حال، يوجد شيء غير طبيعي في الطبيعة، لأن تواجدها بقرب سطح البحر غير طبيعي أبدا. اشترك في قناة عجائب الطبيعة لكي يصلك كل جديد.